اخويا كان خاطب بنته وكان فرحان بيها قوي لانها على خلق وشكلها جميل وعجباه جدا، وبيخرجها ويفسحها ويعزمها، مش مستخسر فيها حاجه يعني، وهي بتشتغل. فهو كان عاوز يتفق معاها ان المرتب بتاعها لازم يبقى في البيت بحكم ان لازم تساعده في المعيشه، وكده كده ده واجبها. فاتكلم معاها في الموضوع، فكان عاوز يعرف هي بتقبض كام بالتحديد. قالت له هيفرق معاك في ايه مرتبي كام، وكمان انا مش موافقه لان كده من الطبيعي مرتبي لازم هصرفه على احتياجاتي الشخصيه واحتياجات البيت من نفسي او لما يكون بينا اطفال، لكن ليه اديك مرتبي في ايد؟ الموضوع هيخليني احس ناحيتك احساس مش حلو. فقال لها هو ايه الاحساس مش حلو ده؟ قالت له يعني من الاخر انا والدي ما شفتوش بياخد من مامتي فلوس ولا بيتكلم معاها في الماديات كده، هو مسؤول عن البيت واي طلب بنطلبه منه، لكن انت كده وضعك ايه؟ دمه اتحرق. وكان في كوبايه ميه هي مضيفاه بيها مع العصير، فدلقها في وشها وشتمها انها قليله الادب، وقام مشي من غير ما يسلم على حد من اهلها ولا يعرفهم انه ماشي. وهو يومها ما رجعش البيت على طول، والدها اتصل بينا بلغنا باللي حصل وقال لنا ان كل شيء اسمه نصيب وهيبعت لنا حاجه. فوالدي قال له لا احنا هنيجي. ولما اخويا رجع اتكلموا ووالدي فهمه ان الامور ما تتحلش كده، ورحنا لهم وهم استقبلونا كويس بس باسلوب جاف. يعني والدي اقترح انهم يقعدوا مع بعض الاول ويوضحوا وجهات النظر والكلام من ده، وخلينا احنا كاهل لوحدنا. والدي قال له هو فعلا غلطان، ووالدها كان ذوق بصراحه في الرد، بس هم قاعدين مع بعض صوتهم بدا يعلى وشتمها تاني. فانا قمت اشوفهم في ايه، لقيته كان ماسك في ايدها وبيلويها من عند المعصم كده، فهي شتمته وتفت عليه ودخلت جابت له حاجته واديتها له وقالت لابوها انا مش هكمل ومفيش فايده. واخويا خرج جري من البيت واحنا مشينا وراه وكله كان مذهول، ما عرفناش نقول حاجه ومرضيش يحكي لنا ايه اللي حصل، واحنا ما كلمناش اهلها تاني ولا هم كلموني. ودلوقتي كل يوم حالته مش طبيعيه، شويه يقول انا عايز ارجع لها تاني وشويه يقول لي دوري في اصحابك على واحده احلى منها وكليه اعلى اخطبها بسرعه قبل ما هي تتخطب، وماما عشان زعلانه عشانه عماله تزن عليا علشان اعمل كده عشان ينسى الاولانيه. فانا مش عارف هو كده محتاج طبيب نفسي ولا هو عموما ما ينفعش يرتبط دلوقتي وهيتحسن بعدين، ولا اعمل ايه؟ هي قصه طويله وهتخليك تستغرب، بس هي بجد محتاجه رد في التعليقات.